حنا محتاجين الان لثلاث نقاط كما كانت الطريقه، que ce soit en possession، que ce soit le jeu direct. حنا كنعرفوا فريق المنافس، فريق يعني ما بقاش ذاك الفريق اللي يرعب، لان 3 سنوات او 4 سنوات كان فريق اللي في ال possession، الفريق اللي كيخلق متاعب، تيوصل للنهائيات اكثر. لكن شفناه يعني عنده كان في المباراة ديال في ساندر جنوب افريقيا كان فريق الرجاء البيضاوي احسن بكثير، لولا يعني بعض الهفوات لاعبين باش كانت الهفوات، كانت une relance من عند ال gardien de but بواحد المسافة كبيره، وكان مشكل ديال ال communication ما بين les joueurs، تسجل الهدف وكنا نخرجوا بنتيجة احسن. كنظن ان اللي كيهمنا غدا، لا انا لا اللاعبين لا الجماهير الرجاويه المسؤولين، هي ثلاث نقاط. كيفاش غتخاد غدا ان شاء الله في الملعب؟ بالعزيمه ديال اللاعبين وبالتطبيق، حيت خاص l'application. العزيمة بوحدها شكل، والعزيمة والتطبيق في ال terrain شكل اخر.